السلام عليكم. كنبغي نرحب بالمشاهدين والمشاهدات الكرام على حسن التتبع. اليوم ان شاء الله غادي نقدموا دجاج محمر على الطريقه المغربيه. بالنسبه للماغينات ديال الدجاج باش غادي نشرملوه، خدينا 2 بصلات كبار مقطعين صغار، حزمه ديال الربيع، 2 معالق ديال سكينجبير، معلقه ديال المروزيه ديال الدجاج، معلقه ونص ديال الخرقوم بلدي، ونص معلقه ديال البزار، الزعفران الحر، معلقه ديال السمن، الحامض مصير خدينا وحده، ونص كاس ديال زيت الزيتون، ونص كاس ديال زيت المائده. وبالنسبه للدجاج كنجمعوه بخيط غذائي باش زعما يتحل لينا ملي يكون كيطيب. لاصوص اللي بقات عندنا باش خلطنا الدجاج كنضيفو معاها 4 كاس ديال الماء وكنضيفوها في الاخر. وبالنسبه للصدر ديال الدجاج كنثقبوه بكيغدون باش كيدخلوا الطياب. وبالنسبه للملحه راه ما درتهاش انا حقاش الحامض المصير مالح وديجا لاصوص مالحه شويه. بالنسبه للدجاج غندخلوه الان الفرن على درجه الحراره 180 ما بين ساعه ونص و2 سوايع.